انا الكلمه اللي قلتي قبيله، والله الا عجبتني. قلتي لي اعتبرينا حنا خوتك. انا لاش بينت لك وجهي وكاميرا ومن قبيله وانا تنقول لك انا من ذوي الاحتياجات الخاصه. في ال commentaire يعني قلت انا تقدر ما غاديش تتيق، داكشي علاش انا درت كاميرا الاخوان باش هذيك، حيت يعني الناس اللي كيطلعوا السوشيال ميديا او التيك توك او هذيك كيبقاو ينصبوا على عباد الله. mais انا هذاك الشيء اللي في قلبي قلتولك، يعني الانسان باين من وجهه. يعني كاع حتى انا عطيتك، حتى انا فين عطيتكم، حتى فين ساكنه وفين كاينه. ودابا تجي عندي غتلقاني في البلاصه منين دايره لك ال live، ومنين دايره ال live غادي نتعرفوهم فين كاينه. انا بصح ما عندي لا اب لا ام، ميتين. بابا دابا عامين باش مات، الام ديالي خلاتني صغيره، 20 عام دابا باش مات، يعني ما عشناش معاها شي حياه. خير ان شاء الله اختي، الله يشافيك والله يعافيك. المهم اخوان، راه داكشي اللي قدروا عليه عطاوه. انا درت لك متابعه.